صح كي تجي تشوف la nature منا وجاي ولا تجي هكا تروح ما باليش n'importe quelle place زعما فيها la nature، par exemple ثنية الحد، شريعه، تيكجدا، كيما عندنا هنا، ما تزبلش، ما ترميش القرع تاعك، تي مادام ما ترميش les couches تاع وليدك parce que شبعتونا خرا. ما تكتبوش في الحيوط سلمى زائد حامد يساوي حب، parce que نتوما تحبسوا وكل واحد يتزوج والحيط ريح مكتوب à vie وشغل ما كعب. صاي هكا شعب كعب. القرع تاع البيره تضرب شوية شمس، تضرب في الشجرة تصرا incendie، نتوما السبه. شغل شعب خرا. ملولي انيس، انت انسان كعبه parce que درت انستغرام تاعك وين la nature وكتبت. انت انسان كعبه وراه طاقك يوبي ب 700 الف abonnés. ديروا له صدمه، غلقوا له ال compte. ماذا بكم؟ شكرا. زعما انت كيفاش زعما كي درت هكذا عم بك حتى تعجب الناس ولا يجوا يابونيوك ولا حتى تعجب مدام روشي من ما قبل الميلاد؟ سلسلة جبال في عمرها 30 مليون سنة واحد ما كتب فيها، حتى الانسان البدائي هذاك اللي كان يا à poil ما كتبش فيها، انت يا à poil عليه يا الجايح. يا عباك مانيش حاب نطيح رمضان، اقسم بالله ماني حاب نطيح. شوف بلاصه، شوف ملولي انيس عالم الاحياء، اقسم بالله غير نبهدلك في l'Algérie كاع.